الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مناحل أمير النحل على نظام الطبيعة، نظام أبو سلمان. تاريخ اليوم نحب نذكر اليوم 30 تموز 30/7/2021. كشفنا على خلية التقرير 15/7/15 تموز 2021. راح نشوف مستجدات هاي الخلية إن شاء الله بدون تغذية سكرية ولا عجائن، وعبرنا بيها شهر تموز والحر اللي كلها تعرف قوة الحر وشدة الحر. يعني صار 15 يوم انكشفنا عليها وصورناها بالتقرير السابق. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. هاي الجهة عسل قليل مختم وحبوب لقاح، بدأت تجمع الخلية حبوب لقاح. الجهة الثانية ما شاء الله عسل وحضنة مغلقة جاي تخرج، وبيض ايضا موجود بهاي الجهة الثانية. بدأت تربي حضن. الإطار الثاني ما شاء الله بدأت تتوسع الحضنة، بيض، يرقات ما شاء الله، قليل من العسل من الأعلى. الجهة هاي أيضا قليل من العسل المختم، بيض، حضنة ويرقات. هاي الجهة والجهة الثانية هاي. ملكتنا ملكة نظام، احنا عبرنا بها شدة الحر بهاي الأمور البسيطة، يعني ببساطة هذا النحل. هذا الإطار قليل من العسل وبيض، قليل من البيض. والجهة هاي الثانية أيضا قليل من البيض. هذا الرابع فارغ، قليل حبوب اللقاح، جدا قليل جدا قليل. هاي الجهة أيضا فارغ. فإحنا الحمد لله عبرنا شدة الحر بملكة نظام على نظام الطبيعة، نظام أبو سلمان. راح نتاني لحد الخريف، نتاني الشتاء ونحكم على الخلية. بعض الإخوان يقول 16 يوم تخرج الحضنة والخلية فارغة، وين راح النحل؟ ليش ما تغذون؟ ليش من يهلك النحل يلا تغذون؟ فإحنا العسل اللي نريده طبيعي، مثل ما قال الله سبحانه وتعالى بالقرآن: فيه شفاء للناس. فإحنا ما نريد نغذي ويختل موزون العسل من يطلع. فإحنا نتاني على الطبيعة، نراقب الطبيعة وهي اللي تحكم، مو التغذية السكرية لو العجائن تحكم. الطبيعة هي تحكم، قوة النحل أيضا هو اللي يحكم. فإن شاء الله خير. نحب نذكر تاريخ اليوم 30 تموز 30/7/2021، تقريبا الساعة 9:30 صباحا. جمعة مباركة علينا وعليكم بالخير إن شاء الله. نشوفكم بعد 15 يوم إذا الله خلانا طيبين. من مناحل أمير النحل على نظام الطبيعة، نظام أبو سلمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.